اجاني بالحلم، ذكرني بالترمس اللي نقع، كأنه عم بيقول لي قومي اشتغلي. مرحبا واضح، اسمي ديالا العريضي، عمري 25 سنة، من بيسور، لبنانية الجنسية. ويربط شخص بالتاني ويعرفوا معنى الحب أكثر من كل المعاني، عايشوا مع بعض. قبل ما يتوفى كنا مقررين أنا وياه إنه نفتح بسطة عرميس وترمس، وهلا عم كفي الحلم أنا وياه سوا. بعد ما توفى بكم شهر توظفت أنا security بشويفات. كنت بعاني بالصدمة إنه جنيد مات وخلص كل شيء بالنسبة لإلي. اجاني بالحلم، ذكرني بالترمس اللي نقع، كأنه عم بيقول لي قومي اشتغلي. قال لي في 5 كيلو ترمس ما تخليهم يعفنوا، قومي اعملي بسطة. جنيد كان عمره 12 سنة قبل ما يتوفى، بس بالنسبة إلي كان شاب، طفل طموح، بحب يساعد عائلة، بحب يساعد أهلي. خطيت وجع موت خيي، بعدني ما وعيت من الصدمة أصلاً، بعتبره بعده موجود. أنا كل يوم عشية بروح بقول له أنا اليوم هيك طلعت، اليوم هيك اشتغلت. نهار الافتتاحية كمان، ال food truck، خبرته أنا فتحت البسطة، رحت حطيته بالصورة بكل شيء كأنه بعده موجود، وغنيت له الغنية كمان اللي عملت له إياها على قبره يعني. أنا انكسرت، أنا انهجرت، أنا كلي مش أنا، أنا تعبت، أنا مليت بعدك، ما عرفت الهنا. ضحكته، اشتقت لكل شيء فيه، الله يرحمه. إن شاء الله بكل خطوة عم بخطيها يكون هو مبسوط وفرحان، وفخور إن شاء الله.